بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم غادي نشوفوا التصحيح ديال السلسلة الأولى متعلقة بمبرهنة فيثاغورس. شوف التمرين الأول: A B C مثلث قائم الزاوية في B بحيث إن عندنا المثلث هو قائم الزاوية في B. إذا ناخدو هنا A وناخدو هنا C. هذا الرسم درناه فقط للاستئناس لأنه غير مطلوب رسم الشكل. عندنا AB كتساوي جوج، يعني هذه المسافة طول هذا الضلع هو جوج، وطول الضلع BC هو 4، إذا الضلع BC هو هذا طوله 4 سنتيمتر. السؤال هو احسب AC. نلاحظ على أن AC هو وتر المثلث ABC. إذا باستعمال مبرهنة فيثاغورس غنكتبو هنايا مثلث ABC هو قائم الزاوية في B. إذن حسب مبرهنة فيثاغورس المباشرة فإن، فقط للتذكير، مبرهنة فيثاغورس المباشرة تستعمل لحساب الأطوال، وحنا نطلب منا حساب طول الضلع AC. بما أن المثلث قائم الزاوية في B فإن الوتر هو AC. إذن AC أس 2 يساوي BA أس 2 زائد BC أس 2. إذا في الوقت اللي كيكون مطلوب منا حساب الوتر كنكتبوه هو الأول، في حين إذا كان مطلوب منا حساب أطوال أحد الأضلاع المحاذية للزاوية القائمة كنكتبو الضلع المحاذي للزاوية القائمة. مثلا إذا طلب منا AB، إذا نديرو AB أس 2 يساوي B AC أس 2 ناقص BC أس 2. إذا هنا اللي مطلوب منا هو حساب الوتر. إذا تطبيق عددي غادي يكون عندنا هنا AC أس 2 يساوي BA، شحال عندنا هنا في التمرين BA يساوي 2 أس 2 زائد BC اللي هي 4 أس 2. هنا تطبيق عددي نشوف AC أس 2 يساوي 4، 2 أس 2 هي 4 زائد 4 أس 2 هي 16، و4 زائد 16 هي 20. إذا AC أس 2 يساوي 20، في حين أن AC يساوي جذر مربع 20. في الوقت اللي كنحيد الأس كندير الجذر على العدد. إذن هل يمكن تبسيط هذا العدد؟ دائما يجب التفكير في تبسيط العدد اللي فيها الجذر، كما شفنا في الأعداد الجذرية في السنة الثانية إعدادي، على أنه دائما أفكر في الاختزال. جذر مربع 20 هي 4 في 5. ما يمكنش لي نكتب 20 جذر مربع 20 هي جذر مربع 2 في 10. كتابة خاطئة. علاش؟ لأنه أبحث على المربعات الكاملة، والمربعات الكاملة راح شفناهم 0 1 4 9 16 25 36 إلى آخره. إذن كنحاول نحط شي عدد يكون مربع كامل بحال هنا. إذن AC يساوي جذر مربع 2 أس 2 في 5 يساوي، هذا العدد يمكن لي نخرجو من تحت الجذر تعود هذه 2 هنايا جذر مربع 5. إذن هذه هي النتيجة المطلوبة بالنسبة للسؤال الأول. نمشيو نشوفو التمرين جوج. السؤال هو ABC مثلث بحيث، إذا معطانيش ماشي بحال التمرين الأول، عطاني شرط فيثاغورس. إذا تحقق الشرط كنكتب مربع الوتر يساوي مجموع مربعي الضلعين المحاذيين للزاوية القائمة. هذا التمرين فيه مجرد مثلث ABC مثلث، بحيث أن BC تساوي 8 و AC تساوي 6
وأبي تساوي 2 جذر مربع 7. ملي تعطوني الأطوال هنايا باش نقلب باش نخدم بفيثاغورس العكسية، خصني نقلب على أطول ضلع في هاد الأضلاع ديال المثلث. عندنا هنايا أ بي كتساوي 2 جذر مربع 7. إذا غنمشي نحسب المربعات. أ بي أس 2 يساوي 2 جذر مربع 7 أس 2 يساوي 4 في 7 يساوي 28. المربع ديال أ سي غادي يعطيني 36. المربع ديال بي سي غادي يعطيني 64. إذا أطول ضلع عندي هو هذا، وبالتالي غنعتبرو على أن بي سي هو الوتر. يعني نمشيو نكتبو نمشيو نحسبو بي سي أس 2 غتعطيني 64. وغادي نشوف مجموع مربعي طولي الضلعين الآخرين. إلا خديت أ سي أس 2 زائد أ بي أس 2 شوف شحال غتعطيني؟ تعطيني 36 زائد 28 يساوي 36 28 هي 64. وبالتالي بما أن بي سي أس 2 يساوي أ سي أس 2 زائد أ بي أس 2، فإن المثلث أ بي سي قائم الزاوية في أ. علاش؟ لأن بي سي هو الوتر، إذا هو الضلع المقابل للزاوية القائمة، وبالتالي فهو قائم الزاوية في أ حسب مبرهنة فيثاغورس العكسي. نشوفو التمرين رقم 3. السؤال هو عندنا إيجيكا ومثلث. أيضا نعطيني الشكل ديال المثلث محدوش ليا، مكانش يبلي راه قائم الزاوية وهو مثلث والسلام. إذا وعطاني الأطوال ديال هاد الأضلاع. عطاني إيجي تساوي جذر مربع 13، وعطانا جيكا كتساوي 5، وعطانا إيكا كتساوي 2 جذر مربع 3. إذا خصني نمشي نحسب باش نعرف فين هو اللي غنعتبرو على أنه الوتر. نمشي نحسب المربعات. إيجي أس 2 يساوي جذر مربع 13 أس 2 يساوي 13. جيكا أس 2 تساوي 5 أس 2، وإيكا أس 2 يساوي 2 جذر مربع 3 الكل. ملي كنقول الكل استعمل الأقواس، الكل أس 2. انتبهوا، ميمكنش نكتبو كنينة 2 جذر مربع 3 أس 2، لأن الأس يتعلق فقط بالعدد اللي عنده الجذر وما كيتعلقش بالجوج. إذا إلا بغيت كل شيء خصني نستعمل الأقواس. انتبهوا لهذا الكتاب الله يرضى عليكم. إذا هنايا جيكا أس 2 يساوي 25. هنايا كتساوي ليا 4 في 3 يساوي 12. إذا أطول ضلع هو هذا، غنعتبر على أن هذا هو الوتر. وغنمشي نشوف عندنا جيكا أس 2 تساوي 25. باش نشوفو مجموع مربعي طولي الضلعين الآخرين واش يقدروا يكونوا متساويين ولا لا. غتولي عندي هنايا 12 زائد 13 يساوي 25. بما أن عندنا جيكا أس 2 يساوي مجموع مربعي طولين الضلعين الآخرين، فإن المثلث راه قائم الزاوية فين؟ إلا كان هذا هو الوتر، إذا هو ضلع مقابل للزاوية القائمة اللي هي إي. هنا عندي جي هنا كا، إذا بقات لي إي، إذا إي هي الزاوية القائمة. إذا المثلث جي إي كا قائم الزاوية في
إي حسب مبرهنات فيثاغورس العكسية. فهم؟ السؤال اللي تابعه هو أحسب المسافة. ملي كيقول لي عندنا السؤال الثاني، الأول قال لي حدد طبيعة المثلث، لقيناه بلي راه قائم الزاوية. السؤال الثاني أحسب المسافة جي ال على اعتبار أن ال هي منتصف. إذا إلا خديت المثلث هو هذا، هو قائم الزاوية في إي، هاجي هكا. ال هي منتصف إي كا، إلا خديت ال هنايا، إذا هي منتصف. هذا الترميز مهم، انتبهوا للترميز، لأن الترميز يسهل قراءة الشكل. نعم. إذا عندنا ال منتصف القطعة إي كا، وبالتالي المسافة ال كا تساوي إي ال. المطلوب هو حساب المسافة جي ال. حنا كنعرفوا على أن هذا المثلث راه قائم الزاوية في إي. إذا حنا بدلنا غير الرؤوس ديال المثلث، عوض ما نخليو إي جي كا حيدنا كا وحطينا ال. إذا هو باقي قائم الزاوية في إي. إذا المثلث إي جي ال هو قائم الزاوية في إي، وبالتالي جي ال ولات هي الوتر ديال هذا المثلث. باستعمال مبرهنة فيثاغورس المباشرة يمكن حساب هذا الطول. هذا الطول مادام هو الوتر، إذا غندير هو الأول، نكتب جي ال أس 2 يساوي مجموع مربعي طولي الضلعين المحاذيين للزاوية القائمة. إذا الضلع الأول هو إي ال، هذا ضلع محاذي للزاوية القائمة، إذا هو مكون لهذا الزاوية القائمة. وكذلك إي جي، إذا غنحسب المربعات ديالهم، إلا غنحسب المربعات ديالهم يسهل إيجاد القيمة ديال جي ال. التمرين رقم 4 أيضا كيقول لنا A B C مثلث قائم الزاوية في A. إذا ناخذ الشكل ديالي هو هذا للاستئناس، صافي. إذا هادي A B C هذا هو المثلث قائم الزاوية في A. نعم. وعطاني الأطوال A B يساوي 2 و A C كتساوي 3 جذر مربع 2. المطلوب هو حساب طول الوتر، لأنه هو الضلع المقابل للزاوية القائمة. إذا باستعمال مبرهنة فيثاغورس، مادام عندنا الشرط المثلث راه قائم الزاوية، نقول المثلث قائم الزاوية في A. إذا حسب مبرهنة فيثاغورس المباشرة، لأنه كيطلب مني حساب الأطوال، استعمل مبرهنة فيثاغورس المباشرة ونكتب ب سي أس 2 يساوي أ سي أس 2 الضلع الأول المحاذي للزاوية القائمة، زائد أ بي أس 2 الضلع الثاني المحاذي للزاوية القائمة. أقوم بالتطبيق العددي، نمشي ندير تطبيق عددي. أ سي شحال كتساوي؟ جوج جذر لا عفوا، هي 3 جذر مربع جوج، 3 جذر مربع جوج. ما يمكنش لي نكتب هاد الكتابة هادي، ولكن خصني ندير أقواس، لأن العدد يتكون من عاملين، وبالتالي إلا كتبت أ بي أس ان راه ماشي هي أ بي اللي تخالف ل أ بي الكل أس ان. متفقين؟ هي اللي كان هذا هو الخطأ اللي كيطيحوا فيه بعض المرات الوليدات. زائد أ بي أس 2 اللي هي 2 أس 2. إذا غادي نلقاو في الآخر على أن بي سي تساوي جذر مربع 22. داكور واخ. نمشيو للسؤال الثاني. السؤال الثاني تيقول لنا أو نقطة من المستوى، ناخذ هذه النقطة أو، بحيث أن المسافة أو أ تساوي المسافة أو سي. إذا المثلث ولا عندنا هنايا متساوي الساقين، طول كل ضلع هو 3. والسؤال هو بين على أن أو أ سي مثلث قائم الزاوية، و أ يساوي أو سي يساوي 3، في حين أن أ سي يساوي 3 جذر مربع 2. إذا أ سي هو أطول ضلع في هذا المثلث، إذا غنعتبره هو الوتر، وبالتالي غنمشي نحسب المربع ديالو. أ سي أس 2 يساوي 3 جذر مربع 2 الكل أس 2.
ملي كنقول الكل بمعنى راني استعملت الأقواس. باستعمال قاعدة القوى غنوزع الأس على 3 والجذر مربع 2 تعود 3 أس 2 الجذر مربع 2 أس 2 يساوي 9 في 2 يساوي 18. ونمشي نحسب المربعين ديال طولي الضلعين الآخرين، ولكن أنا عندي هنايا أو أ يساوي أو سي. علاش؟ لأن المثلث أو أ سي هو متساوي الساقين في أو. نعم، إذا إلا بغيت نحسب هذيك غتولي عندي أو أ أس 2 زائد أو سي أس 2 يساوي 2 أو أ أس 2 يساوي 2 في 3 أس 2 يساوي 2 في 9 يساوي 18. وبالتالي غادي يولي عندي أ سي أس 2 يساوي مجموع هاد الضلعين المحاذيين للزاوية القائمة. وبالتالي المثلث راه قائم الزاوية في أو، لأن هذا هو الوتر، هو الضلع المقابل للزاوية القائمة، والراس ديال الزاوية القائمة هو أو. حيدنا الرأس أ، حيدنا الرأس سي، بقى لنا أو. إذا تما فين كاينة الزاوية القائمة باستعمال مبرهنة فيثاغورس العكسية. إذا غادي تحاولوا ديروا التمرين ديالكم عاوتاني كيما شفنا في التمرين رقم 2 غير بشوية عليكم حتى تدربوا، مكاينش مشكل. نمشيو للتمرين رقم 5. تمرين رقم 5. إي جي كا هو مثلث متساوي الساقين قائم الزاوية ومتساوي الساقين في إي. إذا هذا خفف علينا الشقة، هو قال لنا قائم الزاوية في إي ومتساوي الساقين. إذا إي جي تساوي إي كا. إذا الوتر ديالو هو جي كا. المطلوب جي كا هو 4. إذا اللي مطلوب قال لك بين على أن إي جي تساوي 2 إي جي تساوي 2 جذر مربع 2. واش هادي اللي خصنا نبين متفقين؟ و إي جي هو طول من الأطوال. إذا خصنا نفكر في مبرهنات فيثاغورس المباشرة. هل شرط فيثاغورس متحقق؟ نعم، هو هذا. مادام المثلث قائم الزاوية إذا يمكن لي نستعمل فيثاغورس المباشرة. نقول إي جي كا مثلث قائم الزاوية ومتساوي ساقين في إي. إذا حسب مبرهنة فيثاغورس ونكتب فين هو الوتر. مادام هو قائم الزاوية في إي إذا الوتر هو الضلع المقابل، إذا هو جي كا. إذا نكتب هنايا جي كا هو الوتر ياك. ولكن شنو نطلبو مني؟ واش حساب الوتر ولا طول أحد الأضلاع المحاذية للزاوية القائمة؟ اللي مطلوب مني هو إيجاد طول أحد الأضلاع المحاذية للزاوية القائمة. إذا كنكتب إي جي أس 2 يساوي جي كا أس 2 الوتر، وكنقص منه طول ديال الضلع الآخر اللي هو إي كا أس 2. أولا نقول مثلا بما أن عندي المثلث إي جي كا مثلث قائم الزاوية متساوي ساقين في إي. إذا إي جي تساوي إي كا، ومنه إي جي أس 2 تساوي إي كا أس 2. متفقين؟ حنا اش كنعرفو على الوتر؟ جي كا أس 2 راه كيساوي مجموع طولي الضلعين الآخرين. إذا غتولي عندي إي جي أس 2 زائد إي كا أس 2. وبما أن هاد الضلعين متساويين غتولي عندي إي جي أس 2 زائد إي كا أس 2 هي إي جي أس 2 زائد إي جي أس 2 يساوي إي كا أس 2. بمعنى أن تولي عندي 2 إي جي أس 2 تساوي إي كا أس 2. إذا إي جي أس 2 تساوي إي كا أس 2 على 2. متفقين؟ نعوض بالأعداد غتولي عندي إي كا راه هي 4 أس 2
2 على 2 يساوي 16 على 2 هي 8. إذا إي جي أس 2 هي 8. احنا ما باغينش إي جي أس 2، احنا باغيين إي جي. إذا إي جي تساوي جذر المربع، حيدنا الأس من فوق إي جي، وهنا غادي نديرو جذر. هل يمكن تبسيط هذا العدد؟ نعم. خصني نكتب هو 4 في 2، و4 مربع كامل. إذا دائما كنحاول نفكك العدد إلى عددين أحدهما مربع كامل. هاد 4 هي 2 أس 2، تخرج من تحت الجذر تبقى لي 2 على برا ولتحت 2. إذا إي جي تساوي 2 جذر مربع 2، وهذا هو المطلوب. حاولوا ديروا التمرين ديالكم وغير بشويه عليكم. انا غادي نصيفط لكم هاد حتى تضبطوا هاد المبرهنه ديال فيثاغورس واستعمال القواعد، ولكن دائما التمرين الاول والثاني. هادشي راه غير اشارات توضيحيه فقط على باش ديروا التمرين لروسكم. متفقين؟ نعم. نمشيو للتمرين رقم 6. التمرين رقم 6 هو عندنا هنايا A B C D مستطيل. E A B C D. E نقطة من الضلع AB، بحيث أن AE كتساوي 2. إذا هاد المسافة من هنا لهنايا كاينين جوج. هنايا كاين عندي دي يساوي جوج جذر مربع 3، والدي سي هاد المسافة كتساوي لينا 8. تبقين السؤال هو محسوب او دي. حنا عندنا مستطيل، إذا هاد المثلث دي ا او هو قائم الزاوية في ا، وعندي طولي الضلعين المحاذيين للزاوية القائمة. إذا الدي او هو ضلع مقابل للزاوية القائمة، إذا هو الوتر. هذا ولا ودنا وتر في هذا المثلث اللي هو الدي ا او. إذا يمكن لي نستعمل، مادام كيطلب مني الطول، خصني نستعمل مبرهنة فيثاغورس المباشرة. نقول لا أن المثلث راه قائم الزاوية في ا، حسب مبرهنة فيثاغورس المباشرة عندنا دي او أس 2. أنا باغي نحسب الوتر نسبقو. دي او أس 2 يساوي ا او أس 2 زائد ا دي أس 2. تقبل؟ وبعد ما غادي تطبقوا فيثاغورس غتلقاو على أن المسافة او دي كتساوي 4. يعني ما خطأتش. متفقين؟ واخا. السؤال اللي تابعو كيقول لنا هنايا بين على أن او سي، بين على أن او سي كتساوي 4 جذر مربع 3. حنا المثلث عندنا هنايا راه قائم الزاوية في ب. علاش؟ لأن الرباعي A B C D مستطيل، وبالتالي المثلث E B C هو قائم الزاوية في ب. هذا الضلع E C هو مقابل لهذه الزاوية، إذا ولا هو وتر المثلث E B C. إذا إلا بغيت نبين على أن E B كتساوي 4 جذر مربع C، غنقول في المثلث E B C قائم الزاوية في ب، حسب مبرهنة فيثاغورس المباشرة، فإن او سي أس 2 يساوي او سي أس 2 يساوي او بي أس 2 زائد بي سي أس 2. بي سي راه كتساوي ا دي. علاش؟ لأنه مستطيل، إذا هاد الضلعين متقابلين متقايسين. متفقين؟ او بي شحال كتساوي لينا؟ أس 2. او بي أس 2 حنا كنعرفو على أن النقاط أ او بي نقاط مستقيمية، وبالتالي او بي هذا شرط، خاص تكون النقط مستقيمة. واش يمكن لي نكتب هذا الشيء اللي غنكتب دابا؟ او بي يساوي ا بي طول القطعة ا بي ناقص القطعة طول القطعة ا او. هذه شحال كتساوي لينا؟ 8. علاش؟ لأن ا بي كتساوي دي سي. هذا مستطيل، ضلعين متقابلين متقايسين متوازي الضلع. إذا ا بي، إذا او بي كتساوي 8 ناقص ا او راه معلومة جوج، إذا او بي كتساوي 6. ونعوض وغادي نلقى على أن او سي كتساوي 4 جذر مربع 3.
السؤال اللي تابعه هو بين أن المثلث دي او سي هو مثلث قائم الزاوية. نعم، أعطينا هنا شحال كنا لقينا هنايا فهاد او دي قلنا وقيلا 4 كنظن 4. داكوغ. إذا مادام هو كيقول لي بين على أن هذا المثلث راه قائم الزاوية، إذا هو قائم الزاوية. متفقين؟ ونمشيو نشوف أطول الأضلاع ديالو شكون هو الطويل فيهم. نفس المربعات عندي هنايا أس 2 دي او ماشي بي كنعتذر، دي او أس 2 كتساوي لي 4 أس 2 يساوي 16. وعندنا او سي أس 2 هي 4 جذر مربع 3 الكل أس 2 هي 16 مضروبة في 3 يساوي 48. وعندنا دي سي أس 2 يساوي 8 أس 2 يساوي 64. إذا أطول أضلاع هو هذا دي سي. سؤال، إذا هذا هو أطول ضلع، إذا هذا هو اللي غنعتبروه وتر. إذا خصنا نشوف المربعات ديال هادو 16 زائد 48 تعطيني 4 أس 60. نعم، بما أن دي سي أس 2 كتساوي مجموع دي أو أس 2 زائد أو سي أس 2، إذا حسب مباراة فيثاغورس العكسية المثلث قائم الزاوية. كيما درنا في التمرين رقم 2 غادي ديرو تاني هنايا، ولكن غادي تحاولوا تنظموا، هذه غير مجرد إشارات على باش ديروا نتوما التمرين ديالكم بوحدكم. شكرا. إذا غنمشيو نشوفو التمرين رقم 7. المثلث أ بي سي مثلث أطواله معلومة. عندنا بي سي كتساوي 4 و أ سي كتساوي 2 و أ بي كتساوي 2 جذر مربع 3. خصنا نمشيو نقلبو على أطول ضلع فينا هويا باش نعتبروه وتر. إذا غنحسبو المربعات ولا عندنا هنايا أ بي أس 2 يساوي 2 جذر مربع 3 الكل أس 2 يساوي 12. هنا أ سي أس 2 يساوي 4. هنا بي سي أس 2 يساوي 16. إذا هذا هو أطول ضلع، وبالتالي هذا هو الوتر. إذا غنعتبرو على أن هذا هو الوتر نحسبوه بوحدو، ونحسبو المربعات، المجموع ديال المربعات ديال هادو 4 زائد 12 هي 16. إذا حسب مباراة فيثاغورس العكسية أن المثلث راه قائم الزاوية. فين؟ في أنا عندي المثلث هنايا هذا قائم الزاوية في أ، لتكون إي منتصف أ بي، هائي منتصف أ، وحسب إي سي. نفس الشكل غادي نقول له ودي المثلث حنا مغيرنا والو، بدلنا غير الوتر مبقاش بي سي ولا هو إي سي، ولكن الزاوية بقات ثابتة. إذا الزاوية قائمة في أ. دونك غادي حنا ما بدلنا والو، الزاوية القائمة بقات هي أ، ولكن بدلنا الوتر عوض بي سي درنا إي سي. إذا غنقول في المثلث إي أ سي القائم الزاوية في أ، وحسب مباراة فيثاغورس المباشرة لحساب الأطوال اللي هو كيقول لي حسب إي سي، غتولي عندي هي إي سي أس 2 يساوي إي أ أس 2 زائد أ سي أس 2، ومجي التطبيق العددي باش تلقى النتيجة. هذا موكول لكم إن شاء الله تعالى، هذه غير مجرد إشارات على باش ما تغلبوا شيء في التمرين إن شاء الله. إذا هذا الشيء غادي ديروه وصيفطوا لي الجواب. شكرا.